قصيدة أخرى من الشريف عبد الله بن غانم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبارك العريس هذه الليلة ونقول كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. اليوم في عالي المراقيب تعليت ضلع على كل المراقيب، بادي في أظلم أسمر يوم غنيت لي بيت بيت على المسحوب، وافق مرادي وجني من القيفان مثل العفاريت، وقام علي تقول قومنا عادي، وقالوا تبشر يا ابن غانم بما جيت، وقسمك من القيفان قسم المهادي، وابشر بنا في كل مصبحت وامسيت، وتطربنا من قبل وقت المعادي، وقلت بقصد في خوالي هل الصيت اللي نهار الكون تشفي المنادي، يا كم وكم وكم مسقت حلاتيت للي بغاها يوم كد الطرادي، ما قال بندر ذولا هم الشفاليط، طيور الفلاح إن جاء نهار الهدادي، هم مزمنك لا حافك الوقت وزريت وانت على ما فيك عفت الرقادي، عيال شيخ طار روس العناتيت يحكم ويامر والجبر له سنادي، حلال صعبات الشرابيك لا جيت طب القلوب اللي ملاها السوادي، الهرج عنده مثل ضرب الدناميت خصيم في وقت اللقاء والعنادي، مشهور ما يبغى دعاية وتصويت ذكره مع العربان قبل الروادي، تبغى الكلام اللي يصم الشماميت من أول إلا اليوم ما له ندادي، ويلي تسمع قول يليا تقصيت تلقى صحيح العلم ما هي دوادي، ذوي حراز إن كان بالاسم خصيت قوم حباها الله طيب وشدادي، إن جيتهم ضيف هلابك وحييت، وإن جيتهم حراب ذقت النكادي، يا كم طامع في حمانة هل البيت عود كثير بلا رجال وعتادي، قوم لنا بالمجد راية وتثبيت والذكر عالي بأمر رب العبادي، الليل يا سلطان جاء ما تمنيت، والليل هذا من ليال العيادي، سلطان بأخلاقك ويا ما تساميت عن الخطأ والنقص وعلم النقادي، الله يبارك لك بحبة تواقيت باخر جماد أول وأول جمادي، والخاتمة وأعداد نبت السباريت، صلوا على اللي للبشر خير هادي، أعداد ما جاب الصدور التناهيت ومحل صيف وحل بعده برادي، وأعداد محرم وأعداد من أحرم ومن طاف بالبيت ومكرم من الضيفان، حضروا بوادي. سلامتكم.